رقم 5 رحال كومو رحال، تفضل سي رحال، سير الله على بركة الله، تفضل. والعائلة ديالو تفضل على ولد بوهندا واحد واحد. على رضوان البريدي الغازي، برافو عليك، سبقوا سي رضوان البريدي الغازي، الله يعطيك الصحة. مشكورين الجمهور، مشكورين مشكورين. طلقنا الموسيقى الأخ. مروان الزعواطي اللي كتسمعنا على بركة الله، استعد ملي تخرج هاد الصربة، توكل على الله سي مروان. مرحبا بالناس ديال الصوير، الصوير ولاد يعيش. مشكورين الاخوان الدركيين اللي حاضرين معنا والاخوان ديال القوات المساعدة، مشكورين بزاف. الاعوان ديال الجماعة، اعوان السلطة، واحد واحد من الشيخ حتى الاخر مقدم. سي مصطفى عيت علي فمودي، سي مصطفى عيت علي، يلا تخرج هاد الصربه توكل على الله. عضو سابق في جماعة فمودي مصطفى عيت علي، وتيركب معاهم سي كمال السخي، كمال السخي بحيث عمير مهندس دولة بالشركة ديال الفوسفات. مرحبا بحيث السخي من هنا حيث عمير جماعة فمودي. اللي واحد واحد مشكورين. كنشكروا السي كمال السخي، عضو جماعي بجماعة حمودي ومهندس دولة بالشركة ديال الفوسفات، سي كمال السخي والاخ ديالو رشيد. على بركة الله سي ايت علي. كنرحبوا بالزوار الكرام، اخوان الجمهور الكريم، مرحبا بكم، سواء الجمهور المحلي او الجمهور اللي جانا من مدن بعيده. مرحبا مرحبا، ولكم استمتعوا معنا في هذا المهرجان اللي نظمت الجماعة ديال الواد مبارك بشراكه مع اتحاد جمعيات الفروسية الخريطة التقليديه. صالحوا الدار، نقدم صالحوا الدار، اذا كتسمعنا ارفع المكحله ديالك. على بركة الله الاخوان ديال فم العنصر، مرحبا بكم. صالحوا الطاهر، جماعة فم العنصر. تبارك الله على فم العنصر، وتبارك الله على السي امامي رئيس جماعة فم العنصر، تبارك الله على الاخوان ديال فم العنصر واحد واحد. والطاهر مرحبا بك. فلان لا تروح شدنا la carte ديالو. مرحبا. وتبارك الله على السي محمد الشكراوي المرشح ديال ولاد بن عريف، محمد الشكراوي. وما ننساوش الاخوان ديال الاعضاء ديال المجلس واحد واحد بدون استثناء، اعضاء المجلس اللي واقفين ومساهمين وضيعوا من وقتهم من اجل انجاح هذا المهرجان او هذه التظاهرة ديال فروسيه البوريطه التقليدية. وتحية العربي. وكنرحبوا بالاخوان ديال الاعلام اللي حاضرين معنا، السي ايوب والسي عثمان، مرحبا بكم. ديال القناة ديال هون بليس اللي حاضرين معنا، مرحبا بالجميع. وما ننساوش السي المحجوب، السي المحجوب تبارك الله عليك، الاخوان اللي معاك. الله يعطيكم الصحة اخوان ديال الاسمرار. سعيد، الله يعطيك الصحة السي سعيد. والصحة. عماد بن حسين افورار. بهذه المناسبه، ملي كنشدو افورار كنشدو البرلماني سي مصطفى الرداد. الجمهور الكريم، باش تعرفوا مصطفى الرداد البرلماني على ازيلال، الناس ديال ازيلال باش تسمعوا ان مصطفى الرداد هو اللي هز الملف ديالنا من الجماعه دا عند السيد وزير الداخليه، مشكور وجاب لنا الدعم. مصطفى الرداد برلماني في ازيلال وكيدافع على الجماعه ديال الكبار. مشكور سي مصطفى الرداد، نتمنى من هادشي يوصل لسي مصطفى الرداد. الاخوه ديال افورار، على بركه الله، توكلوا على الله. مرحبا بالجمهور الكريم، تبارك الله عليكم، وحنا ناشطين معاكم وبكم، كل ما كنتوش نتوما ما نكونوش حنا. تبارك الله على افورار، الله يعطيكم الصحة، الله يعطيكم الصحة. وعاش شديت انا الميكروفون كلكم وليتو تبارك الله كتخرجوا. واش حماده اللي كيخسر لكم؟ تبارك الله على السي حماده، المذيع ديالنا، من احسن المذيعين اللي عندنا في الجهه، مذيع حماده. انا ارتقيت باش نشد هذا الميكروفون باش ناكد للجمهور الباركي والمساوي، حتى الجمهور الزائر، ان رئيس جماعه ولاد البارك ها هو باقي طبيعي وعادي كيشد الميكروفون كيف ما كان مولف. مرحبا بالجمهور، يلا السربة على بركة الله. سعيد الشخمان، الاخوان يخليو يفسحوا الساحه لسيارات الاسعاف. مشكورين الاخوان ديال الوقايه المدنيه وديال رجال المطافئ اللي حاضرين معنا، مشكورين. يلا السربة على بركه الله، توكلوا على الله. هم من عندي، يلا توكل على الله. الفوار حطنا الموسيقى. وكنشكروا المذيع ديالنا السي حمد علي من ازيلال اللي جا كينشط معنا هاد المهرجان. ولكن انا بغيت exprès بغيت نشد هذا الميكروفون باش المواطن الباركي والمساوي ما يقولوش ضحوك راه غير ولا رئيس ولا متكبر عندنا. هذا الضحوك ديالكم هو هو، ما تبدل ما تغير. مرحبا بالصربه ديال افورار بن عدي، توكل على الله. على الناس ديال افورار مشكورين، الله يعطيكم الصحة. أسامة السلمي، أسامة السلمي، هذا تسمعنا، يلا استعد. المرجو من الاخ اسامه السلمي باش يبقى يخرج من عند خط الوصول، راه التخريجه تكون عندك مزيانه، ولكن على المشكل هو ديال تتوصل عند الناس اللي في الخزانه. عندك خط الوصول السي السلمي. تبارك الله على نور الدين السلمي. الصربه اللي امامنا الصربه ديال تبارك ولد موسى، القسم ديالو هو امين السلمي والاخ ديالو. امين السلمي هاد المره خرج عماره في الخزانه. سي امين، الله يعطيك الصحه. اسامه، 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 الله يعطيك الصحه، ولكن عافاك خط الوصول. تبارك الله على سي اسامه. محمد حمدي 12 سنه. دائما تشكروا السلطات الولائيه، سيد والي جهه بني ملال خنيفره، والسيد رئيس دائرة بني ملال، والسيد قائد قيادة اولاد، والسيد قائد سرية الدرك الملكي لاولاد مبارك. تبارك الله على اولاد قناو. السي احمد الحمداوي مستشار جماعي باولاد قناو، نائب رئيس جماعة اولاد قناو، محمد احمد الحمداوي. وما نساوش حمدي محمد اصغر فارس في هذه الصربه 12 سنه. تبارك الله على اولاد قناو. واحد واحد. ها الرئيس ديالكم ديال المجلس الجماعي كاين معنا تيتفرج فيكم. سي وليد مبروكي، اذا كتسمعنا ارفع الكحله. وليد مبروكي من شباب داي، هو الاخ ديالو زهير من الجالية المغربيه، وكيتوفروا على واحد اش كنسميوه كوري ديال الخيل، عندهم واحد الاسطبل ديال الخيل، تبارك الله محافظين على التراث. عيد مبروكي مشكورين، سواء فولاد بارك ولا فولاد بوندا، مبروكي بصفة عامه. مرحبا بكم عيد مبروكي. يلا وليد مبروكي تستعد. وليد مبروكي من الجالية المغربية المقيمه في الخارج، هو الاخ ديالو زهير من اعظم خلق الله. هذه اللي عندنا. اي على وليد وراس بارك. ما ننساوش اخواني معاه من جهة الدار البيضاء، تبارك الله عليكم والله يعطيكم الصحة. دائما رقم واحد. الاخوان ديال القوات المساعدة والدرك الملكي مشكورين، الله يرحم بالوالدين. كتشوفوا هذوك الوليدات راهم شدوا على الخيانه، الله يرحم لكم الوالدين. الاخوان ديال القوات المساعدة مشكورين، راه عرفناكم تمحتوا ودرتوا اكثر من الجهد، وهذا راه هو الواجب. الله يجازيكم بخير. هذوك الوليدات اللي حدا الخيانة يحيدوا لنا من تما، راه هذا هو باش اللي كينجح لنا التنظيم ديال هذا المهرجان. اخوان ديال القوات المساعدة والدرك الملكي هنا في المنصة عند جارتكم حكيمة، ها ولدتها وحده في المنصة. هيا. هاي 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 هاي. ها شاكر صلاح الدين، هو عندنا هنا حكيمة. خالد السخنيني من الجالية المغربية المقيمه في الديار البلجيكيه. الله استعد السي محمد. باش تعرفوا الجمهور، رئيس جماعة ولاد البارك هو معكم في الميكروفون متواضع معكم، باش دوك الرؤساء اللي كيحسبوا راسهم واصلين للسما، حنا غير عاديين متواضعين، نقدروا نتفرجوا معكم غير التراب. مرحبا بالتراب على الجيتو، سكان ولاد البارك ولا الزوار اللي جاو عندنا من مدن بعيدة، الف مرحبا بكم. حنا اليوم كنظموا هذا المهرجان من اجلكم، مرحبا بالجميع. يلا سي محمد المستري توكل على الله. لا دايما. طلق لنا الموسيقى. سي محمد المستاني ولا البرداني، الله يعطيكم الصحة. هاد الصبارة فيها ولدي عثمان، هاد الصبارة فيها ولدي عثمان، الله يعطيك الصحة عثمان. صفقوا العثمان الاخوان، راه قال شري يا بابا العود، واخا عمو عنده العود غنشريو ليه العود. مرحبا بجميع الخيالة بدون استثناء. الهلال ما محمد بن عدي، يلا على بركة الله سي محمد. الاخوة ديال الفوران محمد بن عدي على بركة الله. مشينا هو غيجي. ان شاء الله كيرحب بكم رئيس جامعه دولة بناو والاعضاء ديالو، قال لكم ان شاء الله الدورة الجاية غادي يكون المهرجان في جامعه دولة كناو. مرحبا جميع الخيالة والجمهور، الجامعة ديال كناو حتى هي غتنظم المهرجان. مرحبا. واحد السيد هو الجاره ديالهم انت، يلا شدي عندك الله يستر عليك. شكرا شكرا. حنا المغاربة ناس المغاربة. معليش معليش، هادشي اللي وقع عندكم الحق باش تمشيو تعاودوا من بعد هاد الصرفه غتخرج دابا. تبارك الله عليكم، تنحيو. الثاني عن فرقة بولاد البركداي رقم 6. تحياتنا لكل الناس اللي حاضرين معنا في البقعة المباركة، تحياتنا لجميع الناس. إذا قلت أهلا وسهلا ومرحبا بكل الزوار، أهلا وسهلا ومرحبا بكل الناس اللي حاضرين معنا. هذا محمد البستاني عن فرقة ولد باركداي، كنتمناو ليه السلامة ونتمناو ليه العرض موفق إن شاء الله. هدكو هدكو، تبارك الله عليك محمد البستاني عن فرقة ولد باركداي رقم 6، كنشكروك جزيل الشكر، تحياتنا لك وتحية لكل الفرسان اللي كرافقوك ولك منا هذا المقطع الموسيقي. لكل السلطات المحلية والسلطات الاقليمية، في شخص السيد والي جهة محمد الخريفره، عامل صاحب الجلاله على اقليم بني ملال، السيد قائد قيادة ولاد مبارك، السادة عناصر الدرك الملكي، القوات المساعده، الوقاية المدنية واعوان السلطه، وتحياتنا لكل اعضاء المجلس الجماعي، كل واحد باسمه وصفته. تحياتنا للسي مصطفى مرزاق، مدير هذه الدورة 14 من مهرجان ولاد مبارك للفنون الفروسية التقليديه. تحياتنا للسي محمد الشكراوي، سي حبيب الشباك، والسي نجيب حركات. وتبارك الله عليكم وتبارك الله عليك السي عصام العلوي عن فرقة الهلبة جماعة البلاد رقم 7. تحية لك، تبارك الله عليك، نشكروك جزيل الشكر. تو جميع.